هلا انت اللي زعلان؟ اه طبعا زعلان. ليش تكون انت زعلانة؟ وانت ما بتعرف. شو بعرف؟ انت ليش اصلا تزعلي؟ ليش انت اللي بيطلع لك تزعل؟ ما انت بس اللي بيطلع لك. اه انت شو مشكلتك معي؟ انت شو مشكلتك معي؟ لا انت شو مشكلتك معي؟ انا اللي سألت اول. يعني انت ما بتعرف؟ لا. طيب شو؟ ولا شيء. لا شو ولا شيء؟ ولا شيء، خلص ما بتعرف، ما بتعرف شو اعمل لك يعني. طب ما انا عن جد ما بعرف، يعني لازم انا اكون دايما متهم؟ لا لا لازم تكون متهم ولا شيء، خلص مليت. طب اسمعي خلصيني واحكي لي، واحكي لي شو انا المفروض اعرفه يعني. احكي لي، احكي لي شو هي مشكلتك معي. يعني انت عن جد ما بتعرف؟ لا ما بعرف. انت دائما هيك تحب تعمل حالك مش عارف شيء ولا فاهم شيء. يا الله طب فهميني يعني ما بعرف. خديني على قد عقلي يا اخي، اعتبريني حمار تيس غبي ما بفهم بشيء. فهميني يا اخي فهميني. يعني بدك يعني اصدق انك مش فاهم؟ بتعرفي شيء؟ لا انا فاهم، انا فاهم كويس. فاهم كويس؟ صدقيني انا فاهم 100%. شو اللي فاهم؟ فاهم شو هي مشكلتي معك. طب اشرح لي، احكي لي شو. ها ها ها، شايفة؟ شايفة كيف انت اللي عاملة حالك مش فاهمة؟ انا اللي عاملة حالي مش فاهمة؟ طب ايش لو انا عن جد مش فاهمة؟ مش مشكلتي، انت دايما هيك بتعملي حالك مش فاهمة. انا اللي بعمل حالي مش فاهمة؟ طب يا اخي اعتبرني انا الحمارة، اعتبرني انا التيسة وانا الغبية واشرح لي. وبدك اصدقك؟ لا عم بتزودها كثير انت على فكرة. بطلع انا بالاخر اللي عامله المشكلة وبطلع انا المتهمة؟ اه يلا بعدين احكي انه انا متهم. بتعرف كم الساعة؟ مش شايف الساعة واقفة؟ طب وين رايح؟ بدي اروح، مش طالع حالي. انا بدي اروح. شو مش عارف تفتح الباب؟ الباب مش راضي يفتح. علق المفتاح. كيف يعني مش راضي يفتح؟ معلق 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 المفتاح، مش عارفه شو يعني معلق؟ بس انا ما فيني، بدي اطلع. يعني انا اللي عجبني انحبس هون؟ ننحبس؟ انحبس انحبس انحبس، مش ننحبس. يعني قصدك انا عجبني هون؟ ما بعرف. ما بتعرف؟ ما بعرف. زيح شوي عني. وين زيح شوي. شايفه شو صار بالباب؟ شايف شو صار بالباب؟ لا ولا تكون عم تحملني مسؤولية الباب كمان. بعدين؟ بعدين شو؟ أنا أصلاً ما قربت على الباب، مش معقول أنت شو بتحب تتبلى وترمي أخطائك على ناس ثانيين. لعن. بتعرفي شغلة؟ بتعرفي شغلة؟ لولاك ما صار هيك. لولاك البلاوي الزرقاء هي ما صارت. كمان. لا بتعرف أنا أصلاً بظن إنه أنت خربته عن قصد. تركتي أهلي. عن جد بتحكي؟ عن جد بتحكي؟ يعني شو عم تخبصي قاعدة يعني؟ عن جد انا معقول انا اخرب الباب وانا جوا؟ اما انت لازم تخربه وانت برا وتخليني انا لحالي محبوسة هون، هيك بدك انت؟ بتعرفي شغله؟ لا ما بعرف. لا احكي لك شغله. لا ما بعرف وما بدي اعرف، خلص مش عارف تفتح الباب انا بفتحه لحالي، زيح. طب يلا افتحي. الله يا الله، يعني انا مش عارف انا ليش بورط حالي بهيك موقف. مفتاح معلق، ساعة واقفة. شو هالبرضاعة؟ شو هالبرضاعة؟ طب شو الحل؟ حل شو؟ هذا المشكلة. مشكلة الباب؟ لا مشكلتنا. أنا عارفة شو هي المشكلة، لا أعرف شو الحل.